السلام عليكم. عندنا هذا الإكزو من الباك 2017. قالك أكمل جدول مميزات المسننات المخروطية ذات أسنان قائمة مع الحسابات. صح، طالك العناصر، طالك 6 و7 آن والدي والزاد ودي سيجما تاع الزاوية والآر. صح، قالك العلاقات. أول حاجة راك تلاحظ بلي معطاناش الآن، عطانا الدي وعطانا الآر. صح، قالك عطيني العلاقات. هنا قالك احسب نسبة النقل الإجمالية جي ار. قالك احسب سرعة الدوران للعمود. قالك هل المدحرجات المستعملة في توجيه العمود 8 مناسبة مع التبرير. صح، أول حاجة باه نجبدو الموديول عطانا الار. ار نسبة النقل عندنا قانون تاع نسبة النقل، قانون، وهذه لازم نجبدوها. هذه تلقاوها في الورقة الأولى في السوجي تاع الباك، هذه تسحقها. صح، قلنا عندنا الار. مثلا اون جينيرال هي القائد على المنقاد، حاب يقول القائد اللي يمد الحركة للآخر. باغ اكزومبل هنا محرك، دونك هذه المسننة، هذه محرك يدور، دونك هذه المسننة تدور، هذه المسننة هذه اللي تدور، هذه المسننة هي قائد، وهذه منقاد. هذه كيما نقولوا هذه تحكم في الزاوجة، هذه كي تدور هذه تدور، هذه كي تحبس تحبس. دونك هذا القائد وهذاك المنقاد. صح، الار هذه هي القائد على المنقاد اللي هي دي ان باغ اكزومبل على دي دو، والزد هي زد ان على زد دو. بصح في الان تتقلب تولي ان دو على ان ان، شغل سرعة الخروج على سرعة الدخول، ماشي كيف كيما مع الدي ومع الزد. صح، دوكا هنايا عطانا الار، عطانا ار بين 6 و7. دونك هنايا نشوفوها، هاوليك عاطيه لنا الار بين 6 و7 0.5 يساوي 0.5. صح، الار قلنا هي القائد على المنقاد، حاب يقول. دوك نشوفو هنايا القائد نقصو 6 و7 وين 6 و7 وين كي هي 6 وين هي 7. 6 هاوليك 7، هاوليك 6 تكون غير هنا، هاوليك 6 هو هذه 6 وهذه 7. وهنا راهو المحرك، تسمى كي تدور هذه تدور هذه، وهذه كي تدور مع هذه، تسمى 6 هو القائد و7 المنقاد. يتسمى الار بين 6 و7 يساوي دي 6 على دي 7، ونفس الشيء هو زد 6 على زد 7 يساوي. تخدم بهذا، قصدي تخدم بهذا تاع دي، ولا تخدم بالزوج تاع زد كيف. دونك عندنا هنا عاطينا دي تاع 6 والزد تاع 6، دونك نخدمو بالدي نورمال خاطش كيف هما عاطينا دي. دونك هذا سي بون، دونك هذه تاع الزد منخدموش بها نحوها. دونك عاطينا دي، شو اللي عاطيها لنا؟ عاطينا دي 6 اللي هي 48. صح، نديرو هنا بالاحمر. شوف الار بين 6 و7 عاطيها لنا هي 0.5، هذه عاطيها لنا، والدي 6 عندنا، دونك نقدرو نجبدو الدي 7، هذه نطلعوها منا وهذيك نهبطوها منا، واش تولينا هنا دي 7 ايكال عندنا هي دي 6 سور ار بين 6 و7. عندنا هذيك كيما نخرجو، هذه تطلع هنا وهذيك تهبط هنا، تولي لنا دي 7 هي دي 6 على الار بين 6 و7. دونك ايكال دي 6 اللي هو
48 هاوليك دي 6 48 على الآر بين 6 و 7 اللي هي 0.5 0.5. دونك هي 48 على 0.5. دونك عندنا 48 تقسيم 0.5 يساوي عندنا 96. دونك دي 7 هو 96 إيكال 96 صح. دونك هنا نكتبوها 17 هو 96 صح. دونك عندنا قانون واحد آخر قريناه في الكور، عندنا دي إيكال زد فوا ام، زد فوا ام عدد الأسنان في الموديول صح. دي عندنا والزاد عندنا، دونك نقدروا نجبدو الام. دي عندنا والزاد عندنا، نقدروا نجبدو الام صح. الام واش يساوي؟ ام هو من هذا القانون نجبدوها ام إيكال دي سور زد، دي سور زد. نخدمو سوا بالدي 6 ولا دي 7 كيف صح. نخدمو هذه خاطش كيما نقولوا الأعداد صغار هما كيف يخرجوا لك نفس الموديل تخرج لك. دونك هي 48 دي 6 قلنا دي 6 على زد 6 اللي هي يساوي 48 على 24 48 على 24 48 تقسيم 24 اللي هي 2 يساوي 2. دونك الام موديل هو 2 صح. وقلنا من هذا القانون اللي هو دي إيكال ام فوا زد نقدروا نجبدو الزد تاع السات، زد هنا سات نقدروا نجبدوها. دونك تولينا دي سور ام. دونك ام عندنا زوج والدي عندنا 76. دونك عندنا زد سات إيكال دي سات سور ام. من القانون هذا نجبدوها، نقسموها الام منا ام لهيه تولي لك دي سور ام إيكال زد صح. يساوي دي سور دي سات لقيناها 96 والام لقيناها 2 صح. ولات لنا 96 تقسيم 2 هاي ليك 96 تقسيم 2 يساوي 48. دونك زد سات إيكال 48. نجيو هنايا ونكتبو 48 صح. دونك قالك عطيني قلنا 48 صح. قالك عطيني العلاقات. دوكا نجيو لهادي تاع الزاوية صح. هادي تاع الزاوية واش حاب يقول؟ عندنا مثلا طونجونت اللي نحوسو عليها مثلا هو يحوس على هذه سيغما. هذه مكانش هنا في الكلافي هاي ليك مثلا هذه سيغما 6 مثلا هو يحوس على الزاوية تيتا تاع 6. طونجونت قلنا مثلا هذه تاع طونجونت تاع 6 يحوس على الزاوية هذه تاع 6 شو يساوي يحوس على 6 هي دي 6 على دي 7. كان يعود يحوس على الطونجونت تاع 7 تولي دي 7 على دي 6. دونك شوفو إيكال دي 6 على دي 7.
صح. هنايا راهي طونجون، دونك باش نخرجو هذه الزاوية تاعنا دونك كيفاه نديرو؟ دونك نديرو طونجونت موان زان، دونك عندنا تولي لك هذيك الزاوية تاع السيس، هذه تاع السيس، سيس إيكال طونجون موان زان وراه الأ طونجونت، طونجونت موان زان، طونجونت موان زان لي دي سيس سور دي سيت، لي دي سيس طونجونت موان زان لي دي سيس سور دي سيت. صح. كي دير هذه على هذه يخرج لك واحد العدد ديرلو طونجونت موان زان. دونك كنا نحسبوها، قلنا عندنا هذه تاع سيس، الزاوية تاع سيس إيكال، تجي هنا بالآلة الحاسبة تاعك دير شيفت ومن بعد طونجونت تخرج لك أ طونجونت هي موان زان، هي طونجونت موان زان لي واش لي عندنا هي دي سيس سور دي سيت لي 48 تقسيم 96 إيكال، هاي خرجت لنا الزاوية اللي هي 26 فاصل 56، 26 فاصل 56. صح. دونك لازم الزاوية هذه مع هذيك يكونوا 90 درجة باش تعرف روحك بلي راك صحيح. صح. نروحو دوكا الدوزيام اللي هو اللي قالك تاع السات، أعطيني الزاوية تاع السات، دونك في بلاصة 6 تولي 7، نفس الشيء بلاصة 6 من هذا القانون برك ونبدلوها ونعوضو، في بلاصة 6 تولي 7 في بلاصة 7 تولي 6. صح. تولي طونجونت 7 طونجونت 7 إيكال 17 سور دي 6. صح. هي قلنا نديرو شيفت طونجونت تولي أ طونجونت هي موان زان، هي طونجونت موان زان لي 96 تقسيم 48 نديرو هكا تساوي 36 فاصل 43، 63 فاصل 43، 63 فاصل 43. أصبر شو نسيو نزيدو لها، باسكو كي تزيد لها هاديك الفاصلة لي من اللور باش تولي لك نيشان إيكال 98 فاصل 99. دونك هنايا هذه 43 نديروها 44 باش تولي لنا العدد كيما نقولك تولي لنا 90 درجة نيشان. فوالا. وقوانين العلاقات سي بون درناهم. قالك احسب نسبة النقل الإجمالية، ممكن تجي لهنا الرسم تشوف وين كاين مسننات، تشوف تعرف شحال كاين نسبة النقل. دونك تلقى هنا هذه مسننة كاين نسبة النقل بين هذه المسننة وهذه المسننة. صح. وهنا نفس العمود يتسمى منقدروش نديرو نسبة النقل مع هذه خاطرش عندهم سرعة واحدة. صح. من بعد نجيو نشوفو هنا تلقى نسبة النقل واحدة أخرى بين المسننة هذه والمسننة هذه. دونك عندنا زوج نسبات النقل، عندنا زوج، عندنا الأولى بين هذه وهذه، بين هذه وهذه. نسبة النقل عندنا هي القائد على المنقاد، يقول دي كات على دي 5، دي كات على دي 5 الأولى، دي كات على دي 5. دونك عندنا نسبة النقل الأولى الآر بين 4 و5 إيكال القائد على المنقاد والقائد هو 4، دونك دي كات سور دي 5، دي كات
سور دي 5. دي 4 اللي هي 32 إيكال 32 على دي 5 اللي هو 100. دونك عندنا 32 تقسيم 100 اللي هي 0.32. صح. رانا لقينا نسبة النقل الأولى، والدوزيام راهو عطاهانا. دونك نسبة النقل كي يقولك احسب نسبة النقل الإجمالية، تشوف شحال عندك من نسبة نقل وضربهم قاع كيما راه. دونك عندنا نسبة النقل ار جي إيكال عندنا نسبة النقل ار بين 6 و7 ضرب الار بين 4 و5. 4 و5 صح. الار الأولى اللي حسبناها ولا اللي عطاها لنا هي 0.5 إيكال 0.5 ضرب الار الدوزيام اللي حسبناها هي 0.32 ضرب 0.32 تساوي نسبة النقل ما عندهاش وحدة. صح. عندنا 0.5 ضرب 0.32 يساوي 0.16. 0.16 صح. عن سرعة الدوران، احسب سرعة الدوران. عندنا الار، قلنا الار عندنا نسبة النقل ار جي يساوي، كي نعودو نحوسو على اللوحة السرعة، عندنا ار جي هي سرعة الخروج على سرعة الدخول. بصح سرعة الخروج على سرعة الدخول. دونك نشوفو شكون الدخول اللي هي ان موتور اللي هو اللي دورها، وسرعة الخروج منه. دونك هنا سرعة الدخول هذه، سرعة الخروج اللي تخرج منه. صح. نشوفو الويت وين راه. ويت عمود ويت هاوليك. تما الويت هو خروج، منا دخول ومنا خروج. تما كي نعودو نحسبو في الان، هي ان خروج على ان دخول. ان خروج اللي هي ان ويت، ان دخول اللي هي ان موتور سرعة المحرك. صح. دونك حنايا غنحوسو على ان موتور، سرعة الخروج ان ويت. دونك عندنا نسبة النقل عندنا هاي ليك، وسرعة المحرك نلقاوها هنايا. هاي ليك سرعة دوران المحرك عندنا 1000 تور بار مينيت. دونك من هذه العلاقة نخرجو ان ويت. دونك عندنا ان ويت إيكال ار جي اللي هي نسبة النقل ضرب ان موتور يساوي نسبة النقل اللي هي 0.16 ما عندهاش وحدة ضرب سرعة المحرك، دوران المحرك اللي هي 1000. دونك عندنا 0.16 ضرب 1000 يساوي عندنا 160 تور بار مينيت. دونك عندنا ان ويت يساوي 160 تور بار مينيت. صح. قالك هل المدحرجات المستعملة، قالك هل المدحرجات المستعملة في توجيه العمود 8 مناسبة. هنا كنشوفو هنا عندنا السرعة عالية شوية. دونك نقولو المدحرجات المستعملة غير مناسبة نظرا لوجود قوى محورية عالية. دونك المدحرجات المستعملة في التوجيه العمود 8 هي غير مناسبة نظرا
نظرا لوجود قوى محورية عالية، باسكو بيسي متحملش قوى محورية عالية. هذا هو التبرير هذه هي، والسلام عليكم.